Daesh really doesn't have the capability to do that because we've got too many eyes in the sky. برنامج صوت الموصل. تضحيات العراقيين من كل المحافظات، نعلن النصر المؤزر لجميع العراق. من أرض نينوى المعطاء، موطن نبي الله يونس. هاي الدواعش كانوا خازنين هذا الطحين كله، كيلو الطحين وصل 20,000. من تراتيل السلام وأنغام زرياب، من أرض الانتصارات، مدينة تلملم جراحاتها، تنهض من بين الحطام بإرادة أبنائها، لتزهو، لترتقي، لتتألق من جديد. إنها الموصل الحدباء. عبر أثير راديو دجلة، صوت الموصل، صوت أهل نينوى. برنامج صوت الموصل يأتيكم يومي الأحد والخميس في الساعة 11:05. الساعة 11:05. صباح الخير، صباح الحب، صباح التفاؤل على عينكم مستمعين الكرام، مستمعي راديو دجلة FM. أجمل تحية صباحية من كادر برنامج صوت الموصل. في الاتصالات الست مريم، وفي الإخراج المبدع أكيد الست عذراء ثير، وفي الإعداد والتقديم أنا ميثاق طالب. واحد حلو يتمشى جنبي وبوجهه كل الحلا داخلك يا ربي، اغشعت واحد حلو يتمشى جنبي وبوجهه كل الحلا داخلك يا ربي، يمشي رشيق الطول يا محلى حسنه وقلبي تشغله بيوم فغبت منه. إذن متواصل وياكم مستمعي الكرام في برنامج صوت الموصل، واليوم عندي طبعا ضيفة جميلة جدا مبدعة في مجالها. رحبوا معي بالست رانيا آزاد، أمينة مكتبة الجامعة الأمريكية في السليمانية. نقولها صباحك فل يا ست رانيا. صباح الخير أستاذ ميثاق، صباح الخير كل مستمعين الكرام. شلونك الصحة الأحوال؟ تمام الحمد لله، شكرا على الاستضافة. يا هلا يا هلا، شلون هالجامعة الأمريكية؟ والله الحمد لله، والله الجو كله زين، واليوم عندنا سيرموني مع التخرج، حفلة التخرج مع الطلاب. حلو حلو حلو. يعني صار شو وقت تأسست الجامعة الأمريكية تقريبا؟ والله تأسست ب 2007، والسنة هاي هي السنة العاشرة للتأسيس. زين، إذا قدم تقبلوني؟ ولو أهلا وسهلا. يا هلا يا هلا بالست رانيا، أهلا وسهلا في استوديو راديو دجلة. نورتي الاستوديو، نورتي برنامج صوت الموصل. شكرا. طبعا مستمعي الكرام، مستمعي راديو دجلة FM وخاصة أهلنا بالموصل، خطوة جميلة جدا من الجامعة الأمريكية في السليمانية في دعم جامعة الموصل، مكتبة الموصل، بما يعني تم تخريب الكتب. مثل ما نعرف بأنه مكتبة الموصل من أهم المكتبات في الجامعات العراقية، وصار اللي صار بالتخريب والحرق من قبل داعش الإرهابي.
فعدنا اليوم الست رانيا أمينة مكتبة الجامعة الأمريكية في السليمانية، راح تحكي لنا عن دعم الجامعة الأمريكية لجامعة الموصل. والله مثل ما نعرف أنه جامعة الموصل تعرضت لتخريب كبير وحرق وإبادة للمكتبة. نعم. ففكرنا إحنا وكو جامعة الجامعة الأمريكية بالسليمانية أنه نساعد وندعم جامعة الموصل عن طريق حملة لجمع تبرعات، حملة لجمع كتب مدرسية أكاديمية، منشورات لإعادة بناء المكتبة بجامعة الموصل. نعم. شو وقت بدأت الحملة ست رانيا؟ والله الحملة بدأت ب15/4. شو وقت تنتهي؟ تنتهي ب31/5 تقريبا مع نهاية رمضان، وتعتبر الحملة مثل العيدية. نعم. تقدم بعد العيد إن شاء الله. هل عندنا رصيد حاليا يعني بالنسبة يعني للجامعة الأمريكية بالسليمانية عندنا رصيد من الكتب؟ طبعا لا. تقريبا صار لنا 3 أسابيع بعدين الحملة، ووصلتنا تبرعات كبيرة أهمها من الجامعة الأمريكية بالسليمانية من طرف الأساتذة ومن طرف الطلاب. نعم. زيادة على هذا عندنا منظمات مثل ماري، IOM، مجموعة من المنظمات الغير الحكومية اللي تبرعت بمنشورات أكاديمية، وهذا كلها موجودة داخل الجامعة الأمريكية. بدنا نحفظها حتى نسلمها بآخر شهر 5 إن شاء الله. زين ست رانيا، من هم المتبرعين؟ المتبرعين مثل ما قلت هسا هم منظمات غير حكومية مثل ماري، IOM، NRC، NGOs. بالإضافة إلى هذا عندنا جامعة البصرة اللي هي جامعة عريقة تحاول همين تكون مشاركة في الحملة وتساعد بدعم عن طريق تبرعات بمنشورات أكاديمية وكتب. المفروض التبرعات رح توصل احتمال بآخر الشهر نفس الشيء. نعم. عندنا مثلا بيك بوكستور، كافيه بوك كافيه الموجود بأربيل. نعم. هدول صارين نقاط استلام تبرعات. بوك كافيه رح يصير نقطة استلام بأربيل. غزلنوس رح يصير نقطة استلام بالسليمانية. نعم. لجمع التبرعات فقط. يعني جامعة البصرة، عندكم جامعات أخرى عندكم اتصال بيها؟ والله إحنا بعتنا الحملة لكل الجامعات اللي موجودة داخل كردستان أو حتى بأنحاء العراق حتى نعمم الحملة كلها ونحاول نجمع تبرعات من كل أطراف الجامعات. وهي طريقة أو وسيلة أنه نكسر الحواجز بين المدن وبين المنظمات والناس، ونرجع نحاول نسوي حلقة وصل لمساعدة الجامعة. نعم. ست رانيا، من أطلقتوا هذه المبادرة شلون كانت ردة فعل الطلاب بالسليمانية حول هذه المبادرة؟ والله يعني ما توقعنا أنه راح تجلب الانتباه الطلاب والأساتذة. كانت الأساتذة كانوا كلش داعمين للفكرة. نعم. عندنا أساتذة اللي يحاولون ياخذون اتصالات بأشخاص إنه يحاولون يشهرون الحملة. طلاب يتبرعون بالكتب مالتهم اللي درسوا بيها. الله. حتى يساعدون بيها الطلاب تانيين. بالسوشيال ميديا مثلا سوينا فيديوهات، مسجز، وبعدين تشوف الكومنتات مال الناس مبادرة حلوة، احنا نريد نساعدكم. إذن مبادرة جدا جميلة من أخواننا الطلاب في السليمانية لدعم أخوانهم الطلاب في الموصل، وهاي جدا جدا يعني هو هذا العراق، عراق واحد من الشمال صحيح. للجنوب. احنا فاصل إعلاني ونرجع. للإعلان على راديو دجلة اتصلوا بالرقم 0770 770 5831. من الحقول الرائعة للهند أنتجنا رزا مميزا طبيعيا 100% بواسطة العديد من الأجهزة بتقنيات متطورة لنتمكن من المحافظة على طول وحجم الرز بطريقة صحية وبمختلف الأحجام لتقدم لعوائلكم. وأنتم أيضا لا تحرموا عوائلكم من هذا الطعم اللذيذ والرائحة المميزة لرز أحمد. رز أحمد دائما يحلي أطباقي. رز أحمد يستحق ثقتك به. راديو دجلة، خير مكان للإعلان.
انتهز الفرصة بسرعة ويا هواوي واي 7 برايم 2018. راح تحصل شاشة كاملة وكاميرا مزدوجة و3 منافذ للبطاقات، والأحلى يفتح ببصمة وجهك وبسعر $169. ويانا ماكو شي مستحيل. هواوي. مصرف زين العراق الإسلامي يوفر الضمان والأمان لأموالك. الزبائن أولاً، لا مجال لاختزال أي جهد من أجل خدمتك. حسابك معنا أينما تذهب. مصرف زين العراق، شريكك الموثوق. سمعتنا رأس مال عملنا. نعمل من أجل ضمان استقرارك مدى الحياة. للإعلان على راديو دجلة اتصلوا بالرقم 0770 770 5831. إذن رجعنا وياكم مستمعي الكرام في برنامج صوت الموصل مع ضيفتي العزيزة الست رانيا آزاد، أمينة مكتبة الجامعة الأمريكية في السليمانية. نعم ست رانيا، يعني عندنا مثلا الحملة من 15/4 لغاية 31/5. هل يعني من الممكن أن من تخلص هذه المدة نجدد المدة؟ هي الفكرة أنه الحملة خليناها تقريبا بداية وحتى خلال شهر رمضان، لأنه نعرف شهر رمضان هو شهر عطاء، شهر مساعدة. من خلال هذا نحاول نشجع الناس حتى يتبرعون خلال هذا شهر العطاء. طبيعي أنه احتمال أنه نجدد الحملة بعد هاي المدة على حسب الكمية أو على حسب طلبات الناس إذا يريدون بعد تجديد. نعم ست رانيا، يعني هل هناك يعني دعم بالنسبة للجامعة الأمريكية في السليمانية، دعم للطلاب الموصليين في جامعة الموصل؟ يعني هل مو فقط يعني على نطاق المكتبة، لا، دعم إلهم مثلا نقدر نقول مثلا قبول، تجديد، أو مثلا اللي فاتته الدراسة مثلا بالجامعات بالنسبة لجامعة الموصل. هل هناك يعني يعني شلون نقول دعم للطلاب، مو فقط يعني المكتبة غير؟ طبعا الجامعة الأمريكية دا تاخذ بالاعتبار الأحداث اللي صارت بالموصل أو بالموصليين، الطلبة اللي عندنا والأهالي مالتهم. نعم. من خلال هذا دا نحاول أنه قسم القبول يساعدهم في اختيار يعني شنو قصد ست رانيا؟ مثلا الطالب الموصلي من يجي يقدم اكو يعني فد تحفيز إلى مثلا نقول الاقساط عندكم مثلا 3 ملايين مثلا، اكو حتى منح، اكو منح خاصه لهاي الطلبه الموصليين اللي مهجرين من الموصل، تركوا اهاليهم، تركوا بيوتهم واجوا على السليمانيه او اربيل، فاكو منح خاصه لهم حتى تساعدهم للدراسه من خلال الجامعه الامريكيه. نعم. ممكن يعني هسه الطالب، احنا نعرف الطلبه بالموصل يسالون هذا السؤال، شنو الكليات اللي بالجامعة الأمريكية ممكن أن الطالب الموصلي يقدم عليها؟ يعني العفو، الأقسام. كل الأقسام مفتوحة على حسب الدرجات الطالب. هسه الجامعة الأمريكية فتحت أقسام تانية احتمال تعرفون بيها، مثلا civil engineering، ميديكال لاب، هاي أقسام جديدة مفتوحة، والطالب الموصلي يقدر يقدم على حسب درجة البكالوريا مالته، وكل المعلومات متوفرة عن طريق الويب سايت أو عن طريق الاتصال بالجامعة الأمريكية. نعم ست رانيا، احنا من قلب نينوى الأستاذ أبي الديوتشي رئيس جامعة الموصل ينضم إلينا في برنامج صوت الموصل. نقول له صباحك فل أستاذ أبي. أهلا وسهلا، يا مرحبا. شلونك أستاذ؟ إن شاء الله بخير، الصحة الأحوال؟ لله الحمد. مشتاقين لك هواية. أشكرك يا هلا بأستاذ أبي. أستاذ أبي، عندنا الست رانيا آزاد أمينة مكتبة الجامعة الأمريكية في السليمانية، عندهم مبادرة بدأت من يوم 15/4 لغاية 31/5.
بجمع الكتب، يعني دعم مكتبة الموصل بالكتب اللي تفيد جامعة الموصل. شنو رأيك بهذه المبادرة؟ والله أولا شكرا على هذه المكالمة الطيبة. نعم. وهي المكتبة اسمها المكتبة المركزية في جامعة الموصل. نعم. هي هذه المكتبة اللي دمرت بالكامل، وحقيقة يعني مساعدات الكتب وباقي الأمور الأخرى تصلنا بشكل سخي من كل جامعات العالم، جامعات العراقية وجامعات الأمريكية أيضا. نعم. يعني وصلنا أعداد وكتب حديثة وكتب جيدة. فالجامعة اللي فقدت أكثر من 2,000,000 كتاب بالتأكيد هي بحاجة إلى هذه المطبوعات وهذه الكتب اللي تغطي كل الاختصاصات اللي موجودة في جامعة الموصل. فنحن نشكر الجامعة الأمريكية على هذه المبادرة، وإن شاء الله نحن نتمنى أن تكون يعني العطاء السخي يفي باحتياجات جامعة الموصل من هذا الجانب. نعم. نعم أستاذ أبي. ست رانيا، شو تقولين الأستاذ أبي رئيس جامعة الموصل؟ أهلا وسهلا بك أستاذ. يا مرحبا بكم، يا مرحبا وسهلا. والله احنا كجامعة أمريكية بالسليمانية نحاول انه نكون دعم ونحاول نساعد جامعة الموصل وقلب بقلب لكم. نحاول نسوي اللي نقدر عليه، لأنه نعرف المكتبة مو بس مكتبة بس تاريخ للعراق، من أهم المكتبات بالجامعات العراقية مكتبة الموصل. وأيضا يعني متواصلين مع الجامعات الأخرى، جامعة البصرة وبغداد. نعم كل الجامعات يعني الأخرى. احنا شلون نقول شوية شوية هل نقدر عليه إن شاء الله ما نقصر. أستاذ أبي، يعني جامعة الموصل جامعة عريقة جدا، ويعني اللي يتخرج من جامعة الموصل معترف بها بكل دول العالم. يعني الحمد لله، هذا فضل من الله. الحمد لله. الحمد لله. أستاذ، كلمة أخيرة بالنسبة للطلاب الجامعة بالموصل، ممكن من برنامج صوت الموصل. نعم، نحن إن شاء الله على أبواب الامتحانات. نعم. قريبا، وعلى الرغم من الظرف القاسي اللي مر على جامعة الموصل والمعاناة الكبيرة، لكن أيضا الطلبة تحملت جزء من هذه المعاناة، ولكن يوما بعد آخر إن شاء الله ستكون أو تعود هذه الجامعة إلى ما كانت عليه بل الأحسن. ولم يكن هذا إلا بتضافر جهود الكل، وأي تقديم، أي مساهمة ولو بكتاب بسيط أو لبنة أو شيء، يعني كل من يدلو بدلوه بهذا المجال، فنعتقد أنه ستعود هذه الجامعة إلى مصافي الجامعات العراقية والعربية والعالمية أيضا إن شاء الله بأقرب وقت ممكن، مع جزيل الشكر والاحترام. إن شاء الله. إذن الأستاذ أبي الديوتش رئيس جامعة الموصل، شكرا جزيلا لانضمامك لبرنامج صوت الموصل. شكرا جزيلا. إذن نرجع للسترانية. سمعنا شكر الأستاذ أبي الديوتش رئيس جامعة الموصل لجامعتكم، الجامعة العريقة، الجامعة الأمريكية في السليمانية، ودعمكم للطلبة في الموصل. وهذا هو الدعم بين المحافظات وبين الجامعات. إن شاء الله هو هدفنا هو الطالب العراقي. من نذكر اسم محافظته من الشمال للجنوب، هو هذا هدفنا طبعاً. أنه يتخرج ونشوفه بأعلى المراتب. إذن سترانيا، كلمتك الأخيرة للطلبة اللي بالسليمانية واللي بالموصل. والله ككلمة أخيرة أحاول أنه أشجع كل الطلاب، أحاول أشجع كل الأساتذة أنه تبرعاتهم تكون سخية. إن شاء الله كتاب واحد تبرعوا به احتمال يخدم طالب تاني محتاج بجامعة الموصل. بس أحاول أنه أذكر أنه تبرعات تقدر تتقدم يا إما للجامعة الأمريكية بالسليمانية، نعم، أو بغزل النوس بوكستور اللي موجود بالسليمانية، أو إذا كنتم بأربيل تقدرون تتبرعون ببوك كافيه
تخلون هناك الكتاب، وإن شاء الله التبرعات توصل للسليمانية بيوم يومين إن شاء الله. زين، عندكم صفحة رسمية على الفيسبوك ممكن الناس تتواصل وياكم؟ الحملة سوينا لها دعاية بالفيسبوك بيج مال اللايبرري مال الجامعة الأمريكية، بالويب سايت مال الجامعة الأمريكية، فتقدرون تتواصلون عن طريق الإيميل، عن طريق الاتصال بنا، أو عن طريق الاتصال بالموبايل الخاص مالتي. نعم ست رانيا، السؤال خارجي يعني طبعا. المعدلات اللي تقبلوها بجامعتكم الجامعة الأمريكية شقد؟ لو بدون معدلات، لو شون جانب العمر ما جانب العمر؟ المعدلات محددة من وزارة التعليم العالي. المعدلات محددة لكل قسم لكل اختصاص. نعم، حلو. إذن الست رانيا آزاد أمينة مكتبة الجامعة الأمريكية في السليمانية، شكرا جزيلا لإضافة شكرا على الاستضافة أستاذ ميثاق. كل الهلا نورتي برنامج صوت الموصل. يا هلا ومرحبا. مشكور مع السلامة. كم يردلي سمرة قتلتيني، خافي من رب السما وحدي لا تخلاني. كم يردلي سمرة قتلتيني، خافي من رب السما وحدي لا تخلاني. فتوا على بابها عم تنقش الوردي، راس بردها من ذهب وبريسام وهندي. أدعي من رب السما ليلة غدا عندي، وافرش فراش الهنا ومخدتها زندي. يا بلي سمرة قتلتيني، خافي من رب السما وحدي لا تخلاني. كم يا بلي سمرة قتلتيني، خافي من رب السما وحدي لا تخلاني. يا سماق ويا سماق أكلي دهيني وما تنضاق. يا سماق ويا سماق أكلي دهيني وما تنضاق. طبخنا سمك سقاعة وعزمنا كل الجماعة. طبخنا سمك سقاعة وعزمنا كل الجماعة، واشتغل طق الصباعة والمعالق تجيق وجاء. يا سماق أكلي. إذن متواصل وياكم مستمعي الكرام في برنامج صوت الموصل، نستقبل شكاواكم وأسئلتكم واستفساراتكم. للمشاركة في برامج راديو دجلة آسيا سام 0770 888 7543 أو 0770 888 7534. زين العراق IVR 900 53 300. كورك تيليكوم 0750 101 3833. SMS آسيا سام 21 16 أو 21 13. زين العراق 44 79 أو 44 82. دجلة أحلى صوت. إذن متواصل وياكم مستمعي الكرام في برنامج صوت الموصل. ناخذ اتصال. ألو. صباح الخير عم ميثاق. يا هلا. شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا يا قلبي، من وياي؟ محمد من الموصل. يا هلا ابو جاسم، يا هلا بالورد. والله عم ميثاق عندي مشكلة بس ما اعرف شلون اطرح لك اياها وشلون يعني اوصل لك اياها بالضبط. قول حبيبي قول.
احنا برنامج صوت الموصل إلكم. صوت الموصل. استاذ ميثاق، هي لو يعني اعتقد هسه حتى اللي يسمعني يستفزها، بس اني عندي زوج اختي نقول. نعم. بالفترات الاخيره مع العلم يعني الحاله هي تعبانه حيل، وانت تعرف بوضعي باناني معوق فقد البصر. نعم قلبي. وبالفترات الاخيره لما صار انقطاع عن الجانب الايمن والايسر. اي. يوم كانوا موجودين الدواعش بالموصل. اي. الفترات الاخيره هو منضم وياهم. اي. كان مشدد يعني، وكنا نعاني منه حيل. فهاي الفترات اللي هو كان بيها احنا تحررنا وقمنا نسال عليه، فانا عرفت بانه راح بالقصر. اي. راح توفى. نعم. فهنا المشكله ايش عندي؟ انا عندي اختي جت يمي وعندها 4 اطفال. اي. فاريد احصل لها شهاده وفاه، شلون انا احصل لها شهاده وفاه؟ والله يعني هي مستقبلها ضايع، هي هاي المشكله والله استاذ. والله يا محمد 2-3 ما عندهم بيانات. هاي مشكلتك. اي والله مشكلة. مو بس مشكلتك انت، مشكلة هواية يعني احنا نقول يعني مثلا نقول زوجة اللي كان زوجها بالتنظيمات، يعني شنو راح يكون مصيرهم. فهاي لازم نسأل يعني، لازم بصراحة لازم نتصل بالجهات الأمنية ونشوف شلون يعني، او نتصل قصدك تريد يعني رعاية او تقاعد استاذ ميثاق. هسه انا ما اقدر اطلع لها هوية اذا ما شهادة وفاة، ما اقدر اطلع البيانات الاطفال اذا ما شهادة الوفاة. نعم. ما اقدر اتحرك اي حركة اذا ما شهادة الوفاة. وانا والله مرات اقول اريد اروح المقر الاستخبارات واحكي لهم كل اللي عندي، يعني اقول لهم انا شغلتي 1 2 3 بكت الله واحد يساعدني. محمد شغلتك انا ان شاء الله، انا بصراحة يعني ما اقدر يعني شلون نقول ادلو بيها انا من ذاتي، لا لازم اتصل بالجهات المعنيه. نعم. انا ان شاء الله راح اتصل بعد البرنامج، اتصل بقائد عمليات نينوى ونشوف شنو يقول عن هذا الموضوع. اي والله استاذ ميثاق والله العظيم، يعني حتى انا مثل ما يقولون حتى اذا يريدون يجون خطابه ويريد تمشي انا بحسب يعني، والله بالنسبه لي ما اقدر اعيش هذه المراه واطفالها، يعني أنا بنفسي ما أقدر أعيش. حتى إذا يجون يعني كمثال يتقدموا أو يعني يخطبوا عليه شيء ما تقدر، لأن بعد ما عندها هوية مثل مطلقة. إحنا هذا الموضوع ما غير موضوع، بس أنا إذا أسأل إن شاء الله قائد عمليات نينوى بهذا الموضوع شنو إجراءات اللي عوائل يعني اللي كانوا بداعش. نعم إن شاء الله إن شاء الله أنا وياك يا محمد، ووصل صوتك والأكثرية يعني سمعوا صوتك. ألف تحية لك يا محمد. اي والله على استاذ ميثاق ترجاك يعني، ترجاك وترجى مني. لا إن شاء الله أنا أتصل باللواء نجم الجبوري قائد عمليات نينوى، وإن شاء الله نشوف شنو يعني شو يقول بهذا الموضوع. تحياتي لك يا محمد. استاذ ميثاق يعني أرجع أعطيك معلومات شيء إذا تحتاجها. أنا تليفونك يمنى أي شيء أي معلومات أنا أتصل بك حبيبي محمد. أشكرك. تحياتي ألف تحية لك يا غالي. يا هلا. إذن متواصلين وياكم مستمعي الكرام، وناخذ اتصال آخر. ألو. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام والرحمة. غاتي يا هلا كل الهلا. يعطيك العافية أستاذ. على مشاهدة الانتخابات التصويت العام أنا من ناحية واسمي طلع بالموصل. بس دقيقة واحدة يا علام. العفو أستاذ. أول شيء اسمك حبيبي؟ سيروان من بحشيقة. منو؟ سيروان. يا هلا بسيروان، يا هلا بالورد. أي سيروان قول حبيبي. كلام هذا أستاذ. أستاذ شغلتنا يعني مكتب الانتخابات ما طلع بالموصل. أي. واني من بحشيقة، شلون يعني اكو متفرقة بحشيقة لو؟ والله يا قلبي يا سيروان، يعني حسب معلوماتي بأنه الحد اليوم ينتهي كل يعني شو وقت راح تلحق. زين انت ايش عجب يعني هسه يلا شفت المكان مالتك، يعني حسب معلوماتي انه الحد اليوم ينتهي، اليوم الخميس ينتهي. البطاقة ما اخذها استاذ. اي ما اخذ البطاقة، بس المكتب يعني المدرسة الانتخابية بالموصل. اي المركز. اي يعني يصير ننتخب بالبحشيقة بالمتفرقة وغير مكان. والله ما اعتقد يا محمد يا سيروان، العفو ما اعتقد. لازم بالمكان اللي طلع يعني مكانك بيه وسويت تحديث عنه.
سيروان يعني ما عندك اي معلومات لان مكان النازحين استاذ؟ اي ما يصير مكان النازحين؟ لا مركز النازحين؟ لا يا سيروان، لا، بنفس مكان الانتخابي اللي تحددت بمكانك. شكرا استاذ. كل الهلا يا اخوي يا سيروان حبيبي. إذن متواصلين وياكم مستمعين الكرام في برنامج صوت الموصل. ناخذ اتصال آخر. ألو. ألو. مساء الخير. مساء النور، يا هلا. شلونك أستاذ ميثاق؟ والله أنا بخير، إذا أنت بخير كل الهلا بيكم دعاء. الحمد لله، تحياتي لك وولدة مريم. ألف تحية إلك وتحيات ست عذراء مريم. المخرجة. نعم يقولون. تحياتي لها وكل المستمعين والمستمعات، وبارك الله بك على هاي البرنامج. وبيك يا وردة، احنا صوتكم يا ام دعاء. شلونك امورك؟ الله يخليك، والله الحمد لله ماشي الحال. شلون الدنيا وياكم؟ والله الحمد لله ان شاء الله دائما امن وامان وصحة وعافية ام دعاء. اجمعين على كل العراقيين. استاذ ميثاق قولي يا. بس على مود الرعاية انفتح بالموصل. الرعاية قصدك الجديدة؟ ايه والله لحد الان ما انفتح، لحد الان يعني كمعاملات جديدة لحد الآن احنا أي خبر بأنه يعني يتم افتتاح بالنسبة للمعاملات الجديدة احنا إن شاء الله نذيعها ببرنامج صوت الموصل. والله ما أعرف، أنا خابت على صديقتي قالت ماكو، بس مرت أخوي عنده عمه بالموصل، قال البارحة رحت، يعني قبل البارحة قال أنا رحت قدمت. يقول صار أسبوع انفتح. أم دعاء احنا إن شاء الله الحلقة القادمة يعني حلقة يوم الأحد إن شاء الله راح يكون عندنا يعني ضيف أو مسؤول من الرعاية، لأن الرعاية جدا مهمة بالنسبة للموصل، لازم تتابعيها أنت حتى شكو يعني شلون نقول مواضيع مهمة أو أخبار مهمة راح تسمعيها، وأي عند أي شيء سؤال استفسار عندك راح يكون إن شاء الله مباشرة مع المسؤول اللي يختص بالرعاية. أوكي أم دعاء؟ إن شاء الله. بس ميثاق على مود المنحة مال مليون، يعني صار 3 سنين قدمت ما طلع اسمي. منحة مال مليون مال المهجرين؟ إيه مال المهجرين. أها، هاي إيش قد صار يعني قدمت عليه؟ يعني هاي غير الرعاية، غير شكل. قبل 2 سنين. نعم قبل 2 سنين أنا قدمت. يعني على طلع الكارت. اي ايش طلع الكارت؟ الكارت مالتي موجودة، بس كل ما أروح يعني ماكو، يقول رفض. زين انطي اسمك زين. عندك رقم البطاقة الذكية؟ ايه عندي. تقدرين تنطيني اياها من اللي يسرى لليمنى، يعني شلون رقم التليفون؟ يعني اقدر ارجع لست مريم اقول لها؟ اي انطي اسمك الثلاثي ورقم البطاقة ورقم الهوية، يعني رقم الجنسية. برنامج ساعة الخدمية أنا اشتكيت على أستاذ محمد بادي وقال لي روحي على هنا بالأربيل على الهجرة ومهجرة، ورحت مرتين. لا لأن أنا مطلقة، هم كتبوا لي على مود أنا متزوجة. زين يعني هم على مود يصححوني هذا، يعني ماكو. أم دعاء، يعني هاي الشكوى مالتك يعني سابقا طرحتيها سابقا يعني؟ لا، هم بالأول لما سجلوني باسم طليقي، لأن أنا ما كان عندي بطاقة تموينية. زين طليقك استلم؟ احتمال طليقك استلم؟ ايه هو استلم، حتى بالرعاية طلع اسمي، بس مالتي ما طلع. زين يا أختي يا أم دعاء، مثل ما قلت لك احنا ان شاء الله تحياتي انا لمحمد البادي، تحياتنا له ان شاء الله. انا هاي اللي راح اتابعها واتصل بالمسؤولين الهجرة والمهجرين فرع اربيل، وان شاء الله نشوف اذا الك يعني تستحقين ان شاء الله يعني تستلمين. يعني اكو منحة؟ انا سمعت يقولون بعد خلص ماكو. نعم اكو منحة.
اي ماشي. نعم، تحياتي لك يا ام دعاء. إذن متواصل وياكم مستمعي الكرام وناخذ اتصال آخر. صباح الخير. صباح النور والعافية. هلا. أهلا أستاذ ميثاق. كل الهلا. أهلا بيك الله. منو جاي؟ مصلاوية. يا هلا، شو اليوم الصوت بعيد؟ ليش؟ ما أعرف. الشبكة ماكو. عشانك أخوي أستاذ. والله أنا بخير، إذا أنت بخير. كل الهلا، نورتينا المصلاوية الوردة. الله يحفظك، تحياتي للكادر كله حضرتك. يا هلا، تحيات الكادر كله إلك. الله يحفظك الله. اي المصلاوية احنا دائما تفضل، احنا دائما نتفائل بالمصلاوية، دائما تحكي لنا الشغلات الحلوة بالموصل. اي والله الحمد لله، نحمد الله ونشكره على كل حال. نحمد الله. الو. نعم وياك. ايه الحمد لله، الوضع يعني مستقر، الماء موجود، الكهرباء موجود الحمد لله. الاسواق مفتحة الحمد لله. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. شنو اللي شكوتك على شنو ست المصلاوية الوردة؟ ما عندي والله اي شكوى، بس بسلم والله. يا هلا، الحمد لله. احنا ما دام ماكو مشاكل. الكهرب زين يومكم؟ ايه الحمد لله الحمد لله. الماي والله البارحة جاء واليوم جاء الحمد لله. الحمد لله. يعني 5 أيام 6 أيام الحمد لله جاء. اهم شيء الطحين خباز لو هم سيال؟ لا والله سيال. إذن هاي الشكوى نرسلها للأستاذ عبد الرحمن الجبوري مدير المواد الغذائية فرع نينوى. زين، ما عندكم بعد مشاكل؟ لا والله الحمد لله ما عندنا مشاكل. السوق زين رخيص؟ ايه والله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. كله رخيص. الحمد لله. ان شاء الله خير وصحة وعافية وامان لكم لهلنا بالموصل. على جميع العراقيين. الف تحية للمصلاوية كل الهلا. تحياتي للجميع اخوي. يا هلا بالمصلاوية. إذن مستمعي الكرام، أحب أنوه أنه الحلقة القادمة إن شاء الله راح تكون عندنا حول الرعاية الاجتماعية في نينوى. فيعني أي سؤال أي استفسار أتمنى تتابعون الحلقة، حتى أي سؤال استفسار خبر ممكن تسمعوه بالحلقة القادمة اللي تخص الرعاية الاجتماعية في نينوى. إذن مستمعي الكرام، من الأخبار الأخرى، أعلن مكتب انتخابات محافظة نينوى التابعة للمفوضية العليا للانتخابات إعداد البطاقات الانتخابية التي تم توزيعها، فيما تحدثت بعض المحافظات الشمالية عن نسبها في توزيع البطاقات الانتخابية. وقال مدير مكتب المفوضية في الموصل محمد البدراني إن 1.5 مليون تسلموا بطاقات الانتخابات حتى الآن، مبينا إن تسليم البطاقات مستمر حتى مساء اليوم الخميس. وأضاف البدراني أن عدد البطاقات التي من المفترض أن توزع هو 2,300,000، لذلك ندعو جميع المواطنين الذين لم يتسلموا بطاقاتهم للإسراع في استلامها. يشار إلى أن نينوى قد ألغي فيها التحديث البايومتري وسمح بتوزيع البطاقات من دون تحديث بخلاف المحافظات الأخرى. إذن متواصل وياكم مستمعي الكرام وناخذ اتصال آخر. ألو. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. يا هلا. حالك أستاذ؟ والله أنا بخير بسماع أصواتكم يا وردة. الله يخليك، تسلم، الله يطول بعمرك إن شاء الله. والله أستاذ على مود الرعاية الاجتماعية مع الطالب بطالة. نعم.
اي صار لنا تقريبا سنتين وشويه احنا منقدمين. اسمك اختي؟ شلون؟ اسمك اختي؟ والله اسم زوجي قدمنا. اي والله وانطيت معلومات الاتصالات. نعم، احنا ان شاء الله ان شاء الله اختي العزيزه، ان شاء الله مثل ما نوهنا انه الحلقه المقبله يوم الاحد، انتبه يوم الاحد راح يكون عندنا حلقه مخصصه عن الرعايه الاجتماعيه. اتمنى انه تسمعون هاي الحلقه، راح تكون بها اخبار كل ما يتعلق بالرعايه الاجتماعيه ان شاء الله استاذ. والله انا كل مره اتابعك، ما انا مداني خابرتك هاي، كل اسبوع اتابعك. بس استاذ الله يخليك، يعني والله العظيم يعني تعرف الظروف اللي احنا بيها، احنا مهجرين من الموصل هسه قاعدين بالسليمانيه. نعم. فصار لنا سنتين شويه، كم قدمنا لحد جاء علينا وبوقته، يعني اكو ناس يعني معانا قدموا واستلموا وطلع لهم، واحنا لحد الان كل شيء ماكو. نعم زين، يعني انتم ايش قد اخر مره راجعتوا الرعايه بالموصل؟ لو ما راجعتوا ابد؟ والله ما راجعنا، هم قالوا من يطلعون الاسامي احنا راح نخابركم، انطوني وصل بيها. يعني انتم قدمتوا معامله انتم؟ احنا قدمنا من زمان سنتين وشويه، بس ما حد، ما على اساس بوقتها قالوا ماكو لجنه تجي لي السليمانيه تشوف يعني الظروف وتشوف بيتنا وهاي وكشف ما اعرف شلون، ومن ذاك الوقت لهذا الوقت ما حد ما لا سال ولا حد خبرنا. نعم اختي، انت انطيت المعلومات للاتصالات؟ نعم ان شاء الله احنا نتابع موضوعكم وتأمرين امر كل الهلا. الله يخليك، ربي ان شاء الله يطول بعمرك، لا تنسانا ان شاء الله يوم الاحد. هم احاول اتصل اذا اكو احد شيء مسؤول نساله ونستفسر منه. ان شاء الله ان شاء الله خير. شكرا ان شاء الله جزيلا. كل الهلا بيك خيتي، كل الهلا بيك. يا هلا ومرحبا. يا هلا. اذا ناخذ اتصال اخر. صباح الخير استاذ ميثاق. صباح الفل، يا هلا. تحياتي لك. تحياتي. الف تحيه لك. من وياي؟ انا ابو احمد من الموصل نازل البصره. يا هلا ابو احمد، يا هلا بالورد. احنا مشكلتي يعني بصراحه ابو احمد استاذ ميثاق، يعني احنا من جينا من الموصل كانوا اطفال فسجلناهم بالمدرسه. اي بس على كيفك، ارتاح شويه ابو احمد، على كيفك واحكي براحتك. بصراحه تعب، هي الحياه كلها تعب استاذ ميثاق. ان شاء الله حبيبي ارتاح اي سولف. فعندي طفل نجح من السادس الى الاول المتوسط. ايه خير حلو. يعني صارت معضله. اها. يردون الجنسيه الا بها صوره. زين ادري يابا انا وضعي يختلف، الموصل وضعها يختلف. من اللي يريد المدرسه اللي انت يعني بمنطقتكم؟ المدرسه انا عندي 3 اطفال يعني بالمدرسه، 3 يردون. هسه انت حاليا بالبصره ابو احمد؟ انا حاليا بالبصره. حلو. اي زين، هاي المشكله الثانيه صارت عندي طفله. نعم. لحد الان مواد ما عندها. زين. اروح على التمويل الاضافي يقول لي والله ما نقدر نسجلها، لازم تروحون على الموصل. نعم. انا مطلع لها جنسيه، رايح لبغداد مطلع لها من بغداد جنسيه. اي يعني مشاكل، انت تعرف الوضع والسفر والاطفال، ما ادري استاذ ميثاق، هي المشكله. نعم ابو احمد. نعم. تليفونك يمنا عادي اذا نتصل بيك بعد البرنامج؟ لا عادي، كلش عادي. ان شاء الله احنا نتصل بالنسبه لابنك نتصل بوزاره التربيه، وبالنسبه للبطاقه التموينيه يعني انت حولت البطاقه التموينيه هسه تستلم من البصره؟ استاذ ميثاق، انا البطاقه التموينيه تقرا نينوى لحد الان نينوى. اها. مواد قاعد استلم من البصره، يعني من وكيل، يعني خصصوا لنا وكيل، النازحين خصصوا لهم وكيل. نعم. احنا ان شاء الله نتصل نعم نتصل بوزاره التجاره بهذا الموضوع ونشوف شنو ردهم، وان شاء الله يعني حل مشكلتك واستفسارك ان شاء الله بالحلقه القادمه تسمعه يا ابو احمد يا قلبي. استاذ ميثاق، ولو اسوي زحمه عليك رحمه. انا هاي المشكله يعني انحلت تقريبا، لان هي السنه انتهت. اي المشكله انه الموصل هناك عندهم سره ما اعرف جدول، انا ما اقدر اتواصل وياهم، يعني تعرف شلون، يعني كل منطقه لها جدول. قصدك بالموصل هناك بدائره الجنسيه بالموصل مسوين كل منطقه جدول، انا اقدر مثلا اذا احصل مثلا الجدول اقدر اروح اخذ الاطفال. سهله اذا يم الجنسيه هم اجي وياك، سهله ان شاء الله. يم العميد يونس سهله ان شاء الله. اوكي. نعم تحياتي لك استاذ ميثاق، الله يخليك. سهله، كل موضوعك سهل ان شاء الله. الف تحيه لك. الله يبارك فيك. يا هلا. اذا ناخذ اتصال اخر. الو.
الو السلام عليكم. وعليكم السلام من رحمة غاتي، يا هلا كل الهلا. شلونك استاذ ميثاق؟ والله الحمد لله انا بخير، اذا انت بخير. من وياي؟ وياك احمد خليل. يا هلا باحمد، يا هلا ابو شهاب. استاذ انا رجال ضرير. اي. برقبتي عائله يعني، ولا راتب ولا شيء، وعندي يعني بعيوني سيليكون. زين يعني ماكو رعايه شيء؟ ماكو، هاي صار من 2014 هسه خبرت على الهاي يقولون له دق حاسبه ما ادري اسوي معامله من جده وجديد، وما بي حيل يعني، ما عندي ربع دينار. الله يكون بعونك. يعني ليش متاخر هيك يا احمد؟ يعني اقل شيء راتب رعايه ينطوك، انت تستحق. سويت يعني لما كنت بالخيام سويت تحديث بيان سنوي بين ماكو، ابصم يطلع فشل. نعم يا احمد نعم. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هاي انت موضوعك مباشره راح نحكي به ان شاء الله يوم الاحد، راح يكون عندنا مدير رعايه وانطي اسمك يعني مباشره. ايه استاذي عندي شغله النوب، يعني انا اريد اسوي عمليه ومحتاج لي يعني مبلغ، ورحت ما اريد اشيل سيليكون يعني بداخل عيني، يعني قاعد ياذيني يعني ما اقدر حتى اطلع برا. والله يا احمد انت حكيت يعني، والناس الخيره اكيد اللي تسمعك وتحب تساعدك، فاحنا حاضرين يعني رقمك يمنا، وان شاء الله ننطيه لاي انسان يحب يساعدك، احنا ان شاء الله حاضرين. بس بالنسبه للرعايه ان شاء الله راح يكون موضوعنا يوم الاحد ان شاء الله عن الرعايه، ويكون مباشره مع المسؤول. ممنون منك. الف تحيه يا احمد حبيبي، الف تحيه لك. إذن متواصل وياكم مستمعين الكرام في برنامج صوت الموصل. طبعا من الأخبار الأخرى، أعلنت مديرية الرقابة الصحية في نينوى ضبط أكثر من نصف طن من اللحوم البيضاء المستوردة لعدم صلاحيتها للاستهلاك البشري. وقال مدير الرقابة الصحية محمد رجب إن الرقابة الصحية نفذت حملة صحية لعدد من المحال في مدينة الموصل مركز محافظة نينوى، حيث تمت متابعة اللحوم وفحصها مختبريا، وتبين أنها غير صالحة للاستهلاك البشري. وأضاف أن الكمية تقدر بأكثر من نصف طن تم إتلافها فورا، محذرا المتداولين من بيع وشراء اللحوم والأجبان والمعلبات المستوردة ما لم تخضع للفحوصات المختبرية في صحة نينوى والتأكد من مدة صلاحياتها. إذن من الأخبار الأخرى مستمعي الكرام، أعلنت مديريات بلديات نينوى أنه تم افتتاح يوم الأربعاء جسر ناحية الشورى الحيوي جنوب الموصل. وقال مدير عام بلديات نينوى الأستاذ عبد القادر دخيل إن الكوادر الهندسية والفنية أنهت إعادة تأهيل جسر ناحية الشورى الحيوي جنوب الموصل. وأضاف أن إنجاز تأهيل الجسر استغرق مدة لا تتجاوز 3 أشهر، وأن جسر الشورى يعد مهما لسير المركبات الصغيرة والكبيرة من وإلى ناحية الشورى والموصل مع الأقضية والنواحي الأخرى.
إذن مستمعي الكرام، من الأخبار الأخرى، تسببت الأمطار وارتفاع منسوب المياه البارحة الأربعاء بانهيار مجسر السكر في أيسر الموصل وفق مصادر خدمية. وقال مصدر في بلدية الموصل إن الأمطار تسببت بزيادة منسوب نهر الخوصر، ما تسبب بجرف مجسر السكر الترابي قرب مستشفى الخنساء في الجانب الأيسر من الموصل. وبين المصدر إن انهيار المجسر تسبب بزحام شديد عند مجسر المثنى الذي يربط الزهور بمنطقة المثنى التي تؤدي إلى الدوائر الحكومية البديلة في الموصل. إذن مستمعي الكرام، بنهاية حلقتنا ما بقى غير نقول يا رب الصحة والسلامة والأمن والأمان لكل العراقيين، ومع السلامة. هدني البعود يا ناس ودوني له، هدني البعود يا ناس ودوني له، شايل جيفن باليد موتش حالاتك، شايل جيفن باليد موتش حالاتك، كل غالي الطيبين ترخص غلاتك، كل غالي الطيبين ترخص غلاتك. يا يما يا يما يا عيوني ودوني له، ناصر في خنجر لو سيف برقبتي، لو حشمت اخوي معروف نختي، لو بالعالم ملفوف لو بيده رفعه، لو بالعالم ملفوف لو بيده رفعه، كاتب عهد على الروح وبدمه وقعه، كاتب عهد على الروح وبدمه وقعه. يا يما يا عيوني وسادي السلاح يصير عبل مخده، غير الشرف يا ناس الواحد ايش عنده، كلش رخيص الروح مو دمعة العين، كلش رخيص الروح مو دمعة العين، فدوانا روحي تروح لأم الربيعين، فدوانا روحي تروح لأم الربيعين. يا يما يا عيوني ودوني ولد العراق اليوم شدوا الراي، تنقيض من يقولون مقضية هاي، جيش العراق يفوت واتحادية، جيش العراق يفوت واتحادية، للموصلية وسون طلعوا سوية، للموصلية وسون طلعوا سوية. يا يما يا عيوني راديو دجلة، نهر من المعلومات. أحييكم. نبدأ أخبارنا. نشرات إخبارية على مدار اليوم